Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. So بدنا نتنشط، تمارين الصباح، تمارين المساء. Makeup artist، hair stylist ومصورة، عشان نعمل هيك حركات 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 حركات. وفستاني جوا وكل شي جاهز. Outfit الفندق وشعراتي لسه ما سويت لهم شي، بس امبارح تحممت وتركتهم مشان اذا تشتغلي اليوم تعرف تشتغل هيك على راحتها. ف كتير متحمسة لليوم، حاسة اليوم رح يكون كتير special، كتير special رح يكون. و مرشحة شوي، أنا آسفة، بس إنه عادي. امبارح بالليل على الساعة يمكن 3 أو 2 الفجر طلبت باستا، كنت كتير جوعانة فأكلت باستا ونمت، حطيت راسي ونمت. هلا فقت جوعانة، فشكلي رح أطلب شي أكل. ما بعرف شو بدي أعمل للأمانة، بس فعاليات حلوة وجذابة. قربت أخلص امتحانات، كثير متحمسة الحمد لله، عم تطلع علاماتي والحمد لله كثير حلوين، كثير مبسوطة كثير مبسوطة كثير مبسوطة بحالي. يعني هيك شي تفاؤل، يعني كتلة تفاؤل. جايبة معي شوية ميك اب الي احتياط اذا حبيت اعدل شي، بس انا يعني ان شاء الله بوثق بال makeup artist. و يعني صراحة.